السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم نوريكم الجانب الاخر من حياتي، اني متطوعه في الهلال الاحمر الجزائري الغني عن التعريف. اليوم رايحة نشارك معكم احد نشاطات الهلال. المهم قبل ما نخرجوا كنا درنا حفلة تكريم وتسليم الشهادات لتخرج دفعه المسعفين تحت اشراف رئيس الهلال الاحمر بجندل، وبعدها توجهنا عبر الحافلة، خرجنا للمناطق الظل بمناسبة عيد الطفولة. هدفنا رسم البسمة على وجوه هذو الأطفال المحرومين بهدايا للأطفال، ونزيدوا نشجعوا الناس والدولة باش يشوفوا حالة هذو الناس كيفاش عايشين. كما راكم تشوفوا كنا في الطريق متوجهين إلى المناطق النائية، وكانت مسافة بعيدة باش لحقنا لهم. عليها راني نقول لكم هذو الناس راهي تعاني بزاف، وهذا الشيء راه واضح من خلال هذو الصور، ودليل راه أمامكم لأن الصورة تعبر عن نفسها باللي هذو المناطق بأمس الحاجة للمساعدة، يفتقدون لأبسط جوانب الحياة، مثلا المدارس بعيدة عليهم بزاف، والمواصلات معدومة، المستشفى، كل شيء إلى آخره. كما راكم تشوفوا جزنا على العائلات، وكانت ردة فعلهم فرحوا بينا ورحبوا بينا. كما تعرفوا ناس البسطاء يحبوا يكرموا الضيف. المهم حنا جينا نوجه نداء إلى السلطات المعنية والناس اللي يحبوا يساهموا في هذا العمل التطوعي، وإن شاء الله نكونوا سبب لفتح أبواب الخير، وشكرا لكم.